واتساب جايز، معكم هيرو انس، فيديو جديد. اليوم غادي نلعبوا ماينكرافت الحلقه الثالثه من ديرت كرافت. كنتمنى تدعموني بزر اللايك وما تنساوش تابوناو معايا وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم بطبيعه الحال الا عجبكم. كما وقفنا الحلقه اللي فاتت بقينا هنايا اليوم في مورا الكواليس. نزلت رحله الكيفين اخرى وشوفوا الموارد اللي جمعت، حيت قلت لكم اليوم غندور الالكترونيه تحتاج خاصني التين الكوبر في واحد صوت الفولج هامر الدراري. يلا مساعدين، 1 2 3. شوفوا الدراري 45 تين، 44 دراري كوبر، ستاك و27 ديال ريدستون، 61 ايرون. هادو لقيتهم في واحد، جمعتهم من الريفين. تقول لي جبتهم من الجيم مود؟ انا الدراري ما جبت حتى حاجه من الجيم مود، هادشي كله لقيته في واحد الريفين ونسيت ما درت عليه واي بوينت باش نرجعوا له من بعد. دابا غنبداو بعد شويه غنبداو نصاوبوا الالات اللي غنحتاجو. الدراري على بركه الله غنبداو نصاوبوا بلاتي نعسوا الدراري، ملي نفيقوا نبداو نصاوبوا الالات. تخيلوا معايا الدراري، نسيت نهبط للريفين ونسيت جمعت كاع الموارد اللي غنحتاج من غير، تخيلوا معايا، من غير سميتو الكول. نسيت الفحم الدراري ما قلبت عليه، نسيت ما جمعتوش. دابا ما عرفتش باش نخدم داك داك الجينيريتور وداكشي، ولكن غندير موقف بشي حاجه. يمكن ان نخدم بداك الفحم اللي عندي مؤقتا بما هبطت ريفين، بما هبطت لشي ريفين اخر. ناخذ بسم الله ناخذ الموارد. هاد الفرجه هامرة تقولوا لي داي واش بحال اللي عندهم في ديرت كرافت؟ لا، هادي باش كتصاوب البليت وواحد مثلا ايرون بليت، كوبر بليت، تين بليت. الدراري داكشي غنوريه لكم، انا نوريه لكم دابا. غنجيو للكرافتين تيبو على بركه الله. غنبداو نصاوبوا ايرون بليت والتين بليت. نبداو بالايرون، 1 2 3. اليوم غنحتاجو الدراري نصاوبوا الباتري. فين هو؟ غنحتاجو نصاوبوا حتى الباتري الدراري. هذا غنحتاجو تقريبا مع 3 الباتريات، ما عرفتش ما عقلتش شحال. المهم نحتاجو الباتريات بزاف، نحتاجو باتري واحد باتري. نصاوبوا باتري. غنحتاجو ايرون فورنيس، يمكن هذا نجي نصاوبو الدراري بدل الفورنيس بحال هكا. الا ما كانش هو نخدمو بالفرن. هانتا الجينيريتور واش طلع ليا ولا مازال؟ غنوريكم الجينيريتور فين هو. ماشي هذا بقات خاصنا الباتري باش نصاوبوه. خاصنا ناخذ هادو ديال الايرون باش نصاوب داك بحال القطعه هادي كاتر باش غندير 10 بليت. غنصاوب هادو. ناري الدراري نسيت ما قلبت على سميتو، على داك هذا، على الرابر. مصيبه كحله عاوتاني الدراري. دابا غنمشي نقلب عليه، ملي غنلقاه غنرجع لكم. نمشي نقلب عليه على على الله نلقاه، حيت غنحتاجوه بزاف. نحطو الدراري هادي على ولا سموتنا ما يمشيلناش داكشي ديالنا. نحطو هادشي، هادي الريدستون، نحطو هذا الكاتر. رانا هاد التريتاف هادي راه نحتاجوها باش نبنو. رانا الكابلستون. يلا الدراري نخرجو، احنا نخرجو الدراري. داك الشجر سميتو الرابر شي حاجه ما عقلتوش، ما بانش لي انا كاع في هاد المنطقه. هادشي علاش نلقى واحد الصعوبه كبيره باش نلقاه. الا ما لقيتوش دغيا الدراري غنقطع الفيديو، ولكن راه هو يمكن
لا لا، هذاك جانجل وود. غنمشي نقلب الدراري نشوف. يا ربي نلقاه. نتمنى نلقاه، مبغيتش الفيديو يكون طويل. باش كيكون طويل باش كيكون الفيديو طويل كنلقى صعوبة فاش نجي نكسبورتيه. وانا انا رجعت الدراري من بعد ما لقيت واحد التجمع ديال هذا الرابر وود. هانتوما ها هما الدراري كي دايرين. وباش كتاخد الرابر كتجي كتورك على التري توب كيعطيوك بحال هادو كتمشي بلاستيك بحال بلاستيك كتمشي كدوبو كيعطيوها لك. كنعاودو باش كتاخد عاوتاني كاينين تا هما واخدينهم عاوتاني. نجيو نشوفو واش كاين حاجة اخرى عاوتاني. فاش كتمشي ديرهم في الفران كيرجعو لك كيرجع رابر، وداك الرابر بيه كتصاوب داكشي. شوفو واش باقا. 9 يمكن كافية. انا عطينا 9 الحبات. هاو بانت ليا هادي هنا. هانتوما عندي 11. نجيو نشوفو الى لقينا شي وحدة اخرى. ملقيناش صافي بركة. صافي نديرو واي بوينت على هاد البلاصة. الا بغينا مازال الرابر نرجعو لهم. نجيو نديرو واي بوينت بيربل. هاي وصلت. راكم الدراري مبقاوش كيبان ليا تا فيلاجوا هنا. معادش وين مشاو. هانتوما الدراري غنجيو نحطو هاد اللاتكس هنا. هو غيعطينا الرابر. مورا ما غيعطينا الرابر غنستعملوه ناخدو الموارد عاوتاني. الدراري هانتوما غيبانلكم مازال ما صاوبتش والو. لا جينيريتور لا حتى حاجة. عرفتو علاش؟ حيتاش كانت خرجتني لابليكاسيون كانت خرجتني مفهمت والو. دابا غنضطرو نعاودو نصاوبو الايرون بليت وداكشي. نتوما كتشوفو هذا هو اللاغ الوحيد في هذا المود انه كيباتشي بزاف. فينا هو بلاتي نصاوبو هذا الكاتر. بلاتي ايرون بليت نصاوبو منو مزيان. نصاوبو هاد الكاتر. هاد الماشين بلوك الدراري غنحتاجوها باش نصاوبو واحد سولار بانل بيه باش الطاقة الشمسية بكل اختصار نحتاجو به الطاقة الشمسية. رانا هذا ايرون فيرنس ماشي هذا. كان هذا اللي غنحتاجو. رانا صاوبناه. فين هو الجنريتور. فين هو واش كاين جوج انواع الجنريتور ان شاء الله. هذا ايرون فيرنس اخر. فين هو الجنريتور الدراري اللي نحتاجو. خاصنا نصاوبو هذا الريو باتري. باش نصاوبو هذا الريو باتري خاصنا نصاوبو هادي. وباش نصاوبو هادي خاصنا نجيو لهنا نصاوبو التمبليت. مورا التمبليت غيطلعو لنا داك السلوكة هادو. غنصاوبو هادو. غنجيو ناخدو الرابر ديالنا 12. ها هو الرابر هو المطاط. كاين دروع ديال المطاط لكن ضعاف. هانتا هون حنا صاوبنا هادو. ونجيو نصاوبو هادو ايرون كاسين. صاوبو وحدة اخرى. يا ربي مكنش غلط. فين هو الباتري. فين هو ها هو. خاصنا 10 كاسين الدراري ماشي البال. هذا الدراري ديال النايت فيجن مخصص بالنايت فيجن. وهذه شي غنحتاجوها بزاف. هذه الانسلتات اش في كيبل غنحتاجوها ولا قياس. ماشي الايرون كاسين 10 كاسين. خاصنا واحد. هذا ها هو. فين هو الباتري. ها حنا صاوبناه. ونجيو نصاوبو هاد الجينيريتور. ها هو الجينيريتور. واخيرا الدراري صاوبناه. هذا هو الجيت باك الدراري اللي غنخدمو به من بعد. معليناش دابا عن الرابر الاخر. نجيو نرجعو الدراري الموارد اللي ما نحتاجوش. داكشي اللي ما نحتاجوش نرجعو. رانا هادو
مازال الدراري مساليناش يا ربي تسمحلنا. درنا النص نصوبو الدراري الالكتريك فورنس. هاد الفران كيخدم بالضو، كاين لفحم للتحت ها هو. خاصنا ايرون فورنس، يمكن ماشي هذا فين هو. نصوب الايرون بليت 3 4. نصوبو فران نجي نصوبو هذا فين هو الالكتريك فورنس. ماشي هذا عاوتاني احنا ضيعناه، لا حول ولا قوة الا بالله. نصوبو ايرون فورنس فين هو الالكتريك. خاصنا السيركوي فين هو السيركوي خاصنا ليه الكوبر. شتي الدراري شنو قلتلكم الكوبر فين نحتاجو. نصوبو الكوبر بليت، نصوبو هذا هو تا هو، نديرو هذا ومورا ما درنا هذا نصوبو السيركوي. خاصنا وحدة نصوبو السيركوي. مورا ما صوبنا السيركوي صوبنا السيركوي. شنو باقي خاصنا؟ ياك صوبناه مازال. عطينا هذاك فينو. نصوبو واحد، نجيو نصوبو السيركوي. هنا هو الالكتريك فورنس الدراري هاهو. اخيرا نصوبوه دابا هاهو. نجي نعسو الدراري ملي نخرجو ملي يجي الصباح الدراري غنصوبو قاع داكشي. هذا الايرون فورنس، عندنا ايرون فورنس واحد. نجي الدراري نجي نحطوه هنايا توا نقدرو نحتاجوه. ها انتو نفسو الدراري، ولكن هو الميزة ديالو انه كيصاوب دغيا داكشي. غنخليو هادو نرجعو هادي الكابلستون. الايرون بليت غنرجعوها، الايرون الكوبر غنرجعوه، الرابر خليه، الفولغ هامر نرجعوه، هذا غنرجعوه، الريدستون غنرجعوه، تقريبا الدراري كلشي غنرجعوه. نخليو معنا داكشي اللي غنحتاجو صافي بركة. يمكن عندنا الكول، ناخدو شوية الدراري من هادو 35 ما كافياش صافي. باش نجربو الدراري ناخدو شوية اللحم الا كان عندنا ما طيبش ها هو. يلا دابا بلاش الدراري نصاوبو داك باش كنوصلو هذا. رجعت فوجها مع انا كاع هالي هادي تمبليت 1 2 3 بركة تصاد نديروها نصاوبو هاد السلتد. تسنى الرابر عاوتاني مشى، الرابر مشى سالينا منو. كلو عندنا 7 ماشي مشكل. رانا هاد نخرجو بهذا نجيو الدراري لهنا نستناو شي بلاصة معرفتش فين نحطوه. تلا بعد الدراري نقدرو نرجعو مورد شي حال بحال هكاك. معرفتش فين الدراري نحطوه نديرو هاد الشي. واخا نديروه هنايا حدا الدار. نحيدو هادو الدراري باش ما نخربقوش داكشي ديالنا. واخا ناخدو الجنريتور بسم الله. خاصنا نحطوه في اين جهة نحطوه. واخا نحطوه هنايا ها هو الجنريتور. نحطوه هنايا الكول ها هو الدراري شتو ها هو بدا كيعمر. غنجيو نحطوه هنايا عاوتاني هنايا غنجيو نحطو الالكتريك فورنس الدراري نقدرو نزيدو لي اميليوراسيون هنايا ماشي مشكل. يلا دابا نديرو 1 2 كما كتشوفو الدراري. هانتوما هاد السهم هذا غيبدا يمتلئ. شفتو هاد الدراري كيولوا بالحمر. هانتوما ولا الدراري هاد السهم بالحمر. الطاقة ها هو مازال الجنريتور كيخدم بالكول مازال ها هو كيستهلكو.
ماشي مشكلة دايرين ناخدو شوية ديال الكابل ستون معندناش، كاين الطورش ناخدو الطورش باش غنديرو. غيكون غرفة ديال هادشي غيكون عنده غرفة ديالو بوحدو ما تكون مختصة بتا حاجة. الدراري هادشي ديال الكهرباء يمكن غنبقاو ساكنين هنا الدراري، مبغيتش نضيع الموارد بزاف، غنبقاو ساكنين هنا مؤقتا، ماشي مؤقتا نقدرو نبقاو ساكنين دايما هنايا، حيتاش الدراري عجبتني الدار مازيدش عليا نكبر الديور، انا مازيدش عليا يكونوا كبار بزاف كنتلف. لا هادشي بركة. ناخدو كابلستون اما قريب يمكن نقدر نهرس هاد شي شويه ديال نقص من الديور ديال الفايلاجر باش نلقى اتساع، حيتاش ما غيكونوش هادو، غيكونوا بزاف د الحوايج ديال الكهرباء الفوق، غيكونوا بحال عندي واحد المشاريع في مخي كبار بزاف، غيكونوا هنايا الالكتريك السولار بانو بهم باش غنخدموا الكهرباء باش يولدونا الطاقه، ونبقاو نصاوبو الجيت باك ان شاء الله كلشي باذن الله. نصاوبو بعدا دابا نديرو شي احاطه لهاد الشيء وحده، ما نكبروش بزاف ها باش ناري ما نكبروش بزاف الدراري، بقاو معايا يلا باش يكفينا باش نقدروا نديرو فيه كاع المشاريع اللي عندنا في بالنا. عندي حيتاش الالات اللي كيكونوا كاينين بزاف، كاين طنك ماشي الدبابه، مجمع ديال الشتا، ما عرفتش فاش نحتاجو الشتا ولكن حتى هو غنصاوبوه، ما كيخدمش بالضوء هذاك، مجرد ما كتبدا طيح الشتا كيبدا يتعمر هو تدريجيا، حتى هو كيفيد الا كنت عندك شي مشروع كيتعمر كتخدم به. الا كان عندك شي مشروع يحتاج الماء بزاف كنصاوب نخدمو به، كنخليوه كيجمع الماء على خاطرو، فاش كنحتاجو الماء كنمشيولو، ولكن خاصك ضروري يكون واحد السيل مع السيل ولا الواتر كان تنوريهم لكم من بعد، فيه ضروري باش يكونوا الا بغيتي تعمر فيهم الماء، الا ما كانوش ما يقدرش الماء غيبقى في الطنك غيبقى وما ما غتجمعوش غيبقى تما. الدراري محال يكفينا هادشي هنا، غنحاولوا يمكن غيكفينا باذن الله ان شاء الله كلشي غيكون مزيان. الدراري انا البني ما كنعرفش انا مزروب دابا، ما بغيتش يكون الفيديو طويل باش ما يتعطلش في الاكسبورت. يلا هادشي علاش كنزرب الدراري، ما بغيتش حيت كل ما كان ثقيل كل ما تعطل فاش كنبغي نلوحو في يوتيوب، وحنا قلت لكم الدراري كونيكسيون عندنا حلزون، ما بغيتش نزيد نكملها، ماشي نكملها زعما ما بغيتش نستهلكها زعما حيتاش ثقيله بزاف الدراري، ما بغيتش نضيع، ما بغيتش ينزل لكم الفيديو معطل، حيتاش دابا داك الفيديو ديال الحلقه الثانيه ديال ماينكرافت نزلت حتى لداك الربعه ديال الليل ولا مع الخمسة، بقيت عاسه عليها الليل كله تتلاحت. هادشي اللي عصبني انايا، حيتاش الفيديو الاول كنت بارطاجيت مع الكونيكسيون كان 5 دقائق ما كاملاش، كان ولا كان راه كان في يوتيوب وجاب لي نسبة المشاهدة كبيرة بزاف، ديك اول مرة نحققها في حياتي. كنتمنى الفيديوهات اللي موراهم ديروا لي دعموني بحال داك الشكل. الكابلستون حدو قدو نيشان 36 ما عرفتش الدراري. المهم نجيو ناخدو الطورش ندويو باش ما يتسبونوش لي موب هنا، كتبان لكم هادو صغيره الدراري، حتى قلت لكم ما نكبروش بزاف. هانتوما الدراري قدامكم غنجربو واش كيخدم ولا لا. هانتوما هما الدراري هو خدام دابا، هو كيطيبني، هانتوما باش ما تقولوش لي لا ما خدامش ما عرفتيش. ها هو اللحم، هو اللي الدراري نفطرو نتغداو به بعدا ماشي مشكل. ها هو باش ناخدو الطباقي، ها هو صافي. من فيما بعد غنقول لكم راه نصاوب داك السولار بانل باش ما نبقاش نستهلك بزاف الكول، باش نقتصدو شويه الكول. يمكن الحلقه الجايه
ما عرفتش واش نصاوب ورا الكواليس ولا نتوما تكونوا كتشوفوا قولوها لي في كومنت لتحت بطبيعه الحال. نجيو ناخدو الدراري شي باب من عند شي دار الفيلاج ولا كانت هي ما بغيتش الدراري نصاوبها حيت كاين في عند الفيلاج عندهم بزاف البيبان ما بغيتش نصاوب شي باب. من بعد ما نديرو الباب يمكن نكون وصلنا لنهاية حلقة اليوم. نجيو نصاوبو الدراري شي صندوق باش نحطو فيه قاع ديك المستلزمات الكهربائية باش مبقاش نرجع لهنا. يمكن مهزش الخشب لا مهزوش. ها هو اجيو نصاوبو التشيست نمشيو هذا يكون مختص غير باللوازم الكهربائية. كنت قلت لكم اليوم غنصاوبو الايرون تشيست الى واخا نصاوبوه واخا نديروها نصاوبو شويه الخشب بحال هكا نصاوبو التشيست الايرون تشيست. الدراري فينا هو الدراري ها هو صافي نصاوبوه ماشي مشكل. واخا الدراري نمشيو نصاوبوه. الحلقه الجايه غنهبط عاوتاني الكيف نجيب شويه ديال الايرون حيتاش ما بقاش كاين من الكوبر الايرون ماشي دابا. ها هو الايرون تشيست يلا نصاوبوها الدراري يلا واحد جوج ثلاثة. ها هنا صاوبناه نصاوبو تشيست اخر اللي قلت لكم بلاتي. ها شويه ديال ها هنا صاوبنا التشيست. ها هو الدراري نوريكم تشيست الايرون. ها هو المساحه ديالو كبيراش بزاف حطوه هنايا. ها هو شوفوا المساحه ديالو. اما الدايموند تشيست راه كبير بلا قياس هو الكريستال فيه جوج صفحات بحال هكا جوج. هذا الدراري غيكون الصندوق غيكون مختص بالموارد دايموند وداك التخربيق. مورا الكواليس غنصاوبو باش نسدو باب الدراري حتى الزومبي غيبداو يتسباوناو. اجيو نعسو شنو هادشي خلاني يسحب ليا اللافا الغروب الشمس يسحب ليا اللافا تما. نمشيو نديرو نحطو الدراري داكشي اللي قلت لكم الكهرباء ومورا ننهيو الحلقه اليوم. حد دغيا وناري الباب شد معايا العكس الدراري. ما كاين حتى موب هنا صافي الحمد لله. ندخلو لهنا نجيو نحفرو الدراري هنا نحطو فيه الصندوق لداخل واخا نحطو هنا ما بغيتش ناخد به مساحه هنا. يلا نحطو هذا هنا كاتر هادشي هنا التان هادو هذا سوا يمكن نحتاج نحسبوه مع الكهرباء ماشي مشكل. نحلو هاد جوج باكاج دابا باش نحطو التيست يلا ماشي مشكل دابا. يلا دابا غنهيو الحلقه اليوم. بطبيعه الحال الا عجبكم الفيديو اليوم ما تنساوش ديروا اللايك وتابونوا معايا وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. كانت اليوم الحلقه ممتعه درنا فيها بزاف الانجازات مشينا قلبنا على الرابر درنا بزاف صاوبنا داكشي اللي قلت لكم صاوبنا داكشي الكهرباء مازال ما كملناه حيت الكهرباء فيه داكشي بزاف لا قياس. المهم نتمنى يكون عجبكم الفيديو اليوم. الى عجبكم ما تنساوش تدعمونا بزر اللايك وتابوناو معنا وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. مبقى ليا الا نقول لكم بيس.